والله داخت هالشباب اللي بالعراق، ماكو تعيين، الفقر لا فيها، وانا حل لقيت ولهاي الشباب وباقي بس عطف الحكومة عليها بالجناسي الكبر اعمار الشباب وبالتقاعد راتب ونطيه. يعني هسه شلون ما يلقى الزواج؟ اي. ضحك لها وراجل إيه والله. زواج. كيف لا يا سيدي؟ يعني هسه شلون ما يلقى الزواج؟ ودي الشباب تتزوج كلها. يا الله يا الله. يعني هسه شلون ما يلقى الزواج؟ راح الفكرة صدق يمحيها، راح يتزوج على الفكر الحديث وللحكومة ندزها من هديها. هو من يتزوج ببيته يظلون المرة يزعلها ويوديها. ليش هذا الشاب تعيينه بعيد؟ ولو هالتعيين صاير مستحيل. اي والله، ليش هذا الشاب تعيينه بعيد ولو هالتعيين صاير مستحيل؟ هسه ما يتعين الا الظهر التوب، ولو يجيب الواسطة وجيبه ثقيل. وعنده فكرة وتنفع لكل الشباب حتى ترتاح الحكومة من العويل. هجوا يا شبان، عيفوا انت العراق، يلا لموا هدومكم شدوا الرحيل حتى تستورد حكومتنا شباب. هيك امريكا حلو اشقر جميل، حتى يوصل توب ومسلفن جديد وينتشر باسواقنا وين اللي يشيل، وعلى الغلاف ونكتب المصدر حلال شاب اسلامي مثل لحم الكفيل، شاب اسلامي مثل لحم الكفيل. حسين. ويبا ارجان ما طول.